السلام عليكم. المهر الذي كنا نشاهده في بداية الفيديو أثار شهرة واسعة وتحدثت عنه كبرى القنوات العالمية والمجلات العلمية. بالتأكيد ستتساءل عزيزي المشاهد، هل كل مهر يولد يثير هذه الضجة؟ وما الذي يميز هذا المهر حتى نال كل هذا القسط من الشهرة؟ المهم هنا هو أن هذا المهر ينحدر من سلالة أحصنة بروزوولسكي المهددة بالانقراض، لكن ولادة كورت وهو اسم هذا المهر جاءت عن طريق الاستنساخ من جينات حصان بالغ تم تجميد جيناته منذ 40 سنة. تخيل الأمر عزيزي المشاهد. دعونا أولا نتعرف على الاستنساخ ومفهومه العلمي، ثم نعود لقصة كورت وسلالة أحصنة بروزوولسكي. الاستنساخ علميا هو أخذ خلية جسدية تحتوي على المعلومات الوراثية كافة العائدة إلى كائن حي، وزرع هذه الخلية في بويضة مفرغة من مورثاتها الجينية ووضعها في رحم بديل، والناتج من هذا الحمل سيكون جنينا مطابقا للأصل، أي الكائن الأول الذي أخذت منه الخلية. ويعني ذلك أنه لو كان المخلوق الأول به تشوه جيني، أو مثلا لنقل به لون مميز في منطقة ما من جسده، سيكون الجنين المستنسخ صورة طبق الأصل للكائن الأول ويحمل نفس التشوهات الجينية. دعني أقرب الصورة إليك أفضل عزيزي المشاهد، وحتى تفهم معنى الاستنساخ جيدا، لنتخيل أنك تملك قطا رأسه أسود وجسمه أبيض ويملك عينا زرقاء وأخرى خضراء. حين يتم أخذ جينات هذه القط وزرعها في البويضة المفرغة ووضعها في رحم بديل، سيولد قط بنفس مواصفات قطك الأول، فحتى التصرفات المميزة مثلا شهية زائدة وكثرة النوم، كل هذا ينتقل عبر الجينات، ولهذا سمي استنساخ، لأنه يتم استنساخ الأصل ليكون هناك مخلوقان متطابقان في كل شيء. وفي 6 أغسطس من هذا العام فتح الحصان الصغير كورت عينيه وأخذ نفحة من الهواء لأول مرة. ولم يكن كورت حصانا عاديا رغم ذلك، فمع ولادته أعاد كورت الأمل في بقاء جنسه. والأكثر أهمية حول هذا المولود الجديد هو حقيقة أن مادته الجينية تأتي من قنينة محفوظة بالتبريد قبل 40 عاما. والسبب في استنساخ هذا المهر عائد للحفاظ على خيول بروزوولسكي الأصلية وعدم انقراضها في سهول آسيا الوسطى، والذي هو موطنها الأصلي، وعدم انقراضها احتمال معلق بخيط رفيع جدا. فبعد الحرب العالمية الثانية أدت عوامل متعددة بما في ذلك الصيد الجائر والتوسع البشري العدواني ومجموعة من فصول الشتاء القاسية إلى تضاؤل أعدادها، لدرجة أن آخر مرة رأينا فيها واحدا في البرية كان في عام 1969. وحقيقة توجد بعض الأحصنة من هذه السلالة المحفوظة في حدائق الحيوان الآن، وعددها حوالي 2000 حصان. ومع ذلك هناك مشكلة أساسية معهم أيضا، فبين عامي 1899 و 1902 تم اصطياد 11 حصانا بريا من خيول بروزوولسكي في البرية، مع آخر تم اصطياده في عام 1947، أي مجموع 12 حصانا. لكن جميع الأحصنة 2000 الذين لدينا على وجه الأرض اليوم هم من نسل هذه الخيول البرية 12. انظر إلى المشكلة هنا عزيزي المشاهد. فما نراه هنا هو ما يسميه علماء الأحياء التطورية عنق الزجاجة السكاني، فعندما يواجه نوع معين انخفاضا جذريا في الأعداد وانتعاشا لاحقا، يمكن أن يشير ذلك إلى بداية النهاية بالنسبة لهذا النوع. كما يمكنك التخمين أن انخفاض التنوع الجيني هو المشكل هنا. ففي مثل هذه السيناريوهات تصبح بعض السمات أحيانا أكثر وضوحا، وتزداد فرصة زواج الأقارب بشكل كبير، مما يقلل احتمالية البقاء على قيد الحياة. وبينما بذل المربون قصارى جهدهم بالتأكيد، لا تزال خيول بروزوولسكي تعاني من مشاكل، فتم تزويج بعضها مع سلالات أخرى من الخيول للتخفيف من حدتها الجينية، بينما تم تربية بعض المواليد النقية على أي حال. لذلك كان على العلماء الاختيار بين الخيول الأصيلة ذات المخاطر الصحية أو الخيول المهجنة ذات التنوع الوراثي المنخفض. وهذا هو الوقت المناسب الذي جاء فيه دور حصان بروزوولسكي البري بشكل طبيعي وصاحب الجينات النقية المسمى كوبروفيتش. هذا الحصان الذي عاش بين عامي 1975 و 1998 كان له أصل بري من كلا الجانبين، أي الأب والأم، مما يعني أنه كان يملك تنوعا أكبر في الجينات أكثر من أي حصان آخر معروف لبروزوولسكي.
لذلك أخذ العلماء عينة من جلد هذا الحصان وقاموا بتخزينها في غرفة الحفظ بالتبريد في حديقة حيوان سان دييغو العالمية عام 1980. وفي الآونة الأخيرة دخلت حديقة حيوان سان دييغو في شراكة مع مجموعة الحفاظ على الحياة البرية Revive and Restore وشركة استنساخ الحيوانات الأليفة فايجن إكوين لإنشاء نسخة طبق الأصل من كوبروفيتش. فتم زرع البويضة المفرغة والحاملة لجينات كوبروفيتش في أم بديلة، وهي عبارة عن حصان عادي، والناتج هو المهر كورت. فلو قمنا بإحضار كوبروفيتش ووضعنا كورت بجانبه سنلاحظ أنه لا يوجد فرقين بين هذين الحصانين، بل سنعتقد أنهما توائم، وهذا هو الاستنساخ عزيزي المشاهد. وعبر شون ووكر كبير المسؤولين العلميين في فيجن إكوين عن القضية للصحافة العالمية وقال: ولد فرس بروزورسكي الجديد بصحة جيدة تماما وطبيعيا للتكاثر، إنه يركل رأسه ويركل عندما يواجه تحدي مساحته ويطلب إمدادات الحليب من والدته البديلة. واعتبر علماء الأحياء هذه الولادة بمثابة الإنجاز التاريخي في علم الأحياء والأجنة، والخطوة الأهم لدراسة حالات استنساخ جديدة لكائنات أخرى. لكن السؤال المطروح عزيزي المشاهد: ماذا يعني هذا بالنسبة للأنواع الأخرى المهددة بالانقراض؟ هذه الصفقة برمتها ليست فقط أخبارا جيدة لخيول بروزورسكي، لأن هذا المشروع يوضح أنه يمكننا الحفاظ على المادة الوراثية القابلة للحياة لسنوات عديدة، وبالتالي يمكننا تطبيق المبادئ التي نراها في العمل هنا على الأنواع الأخرى المهددة بالانقراض وحتى المنقرضة. لا تستغرب، لقد سمعتها بشكل صحيح، الحيوانات المنقرضة. ولذلك تأمل ريفايف أند ريستور في إحياء الماموث الصوفي يوما ما. فما أظهرته الدراسات السابقة في إمكانية استنساخ ثيران من مادة محفوظة بالتبريد عمرها 13 عاما، أو قوارض سوداء القدمين من مادة عمرها 20 عاما، وإحياء حصان مهدد بالانقراض من مادة عمرها 40 عاما، فإن إحياء ماموث صوفي من بقايا وراثية عمرها 4000 سنة أمر يبدو أقل استحالة. وبالتأكيد سيكون هذا الخبر صادما ويهز الدنيا، وأتمنى أن أعيشه وأضعه على القناة. في الأخير أتمنى أن الفيديو قد أعجبكم وساهم في إثراء ثقافتكم العلمية. أتمنى أن تدعمونني بالاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو حتى يصلكم كل جديد. وبالمناسبة بدأت في صناعة محتوى على الانستغرام عبارة عن قصص وعبر ومفاجآت كثيرة بإذن الله. سأترك لكم رابط الانستغرام، تابعني وستستفيد بإذن الله. دمتم في رعاية الله، ومع السلامة.